السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نخدم أنا وياكم إن شاء الله مادة الإنجليزية سنة ثالثة إعدادي. وصلنا لصفحة 80 page 80 geography جغرافيا the Sahara هي الصحراء. exercise number 1 look at the pictures then name the objects and the animals. إذن عندنا قالوا لنا نشوف هاد لي زيماج اللي عندنا هنايا ونسميو كل سمية تماك. إذا هنايا عندنا كيف ما كتلاحظوا تنت هما الخيام، عندنا كاملز الجمل، وهادو سوسون دي زوتي اللي كيستخدموا في حياة البدو. عندنا هاد النص هذا غنقراه. The African Sahara is the largest desert in the world. Life is hard for people and animals. There is very little water there. Animals and plants can live for a long time without water. In the desert, people travel in camels. They lead a nomadic life. They move from place to place to look for food and water for their animals. It is very hot during the day. People wear long clothes and long black ribbons around their heads and faces to protect themselves from the strong sun. At night, it is usually very cold and people wear warm clothes and sleep in the tents. Sometimes the winds are very strong and there are sandstorms. Tourists need a compass to find their way in the Sahara, but people who live there do not. إذن هنايا The African Sahara is the largest desert in the world. إذن الصحراء الإفريقية هي أكبر صحراء في العالم. Life is hard for people and animals. إذن الحياة قاسية تماك بالنسبة للإنسان وبالنسبة للحيوان. There is very little water there. الماء قليل تماك في الصحراء. Animals and plants can live for a long time without water. هي الحيوانات والنباتات يمكن لهم يعيشوا وقت طويل بدون ماء. In desert في الصحراء people travel on camels. الناس يسافروا على الجمال. They lead a nomadic life. كيعيشوا واحد الحياة بدوية. They move from place to place. كيتحركوا من بلاصة لبلاصة to look for food باش يبحثوا على الطعام والماء. For the animals بالنسبة للحيوانات بالنسبة تيبحثوا إذن كيسافروا أو كيرتحلوا من مكان لمكان للبحث عن الطعام والشراب الحيوانات ديالهم. It is very hot during the day. إذن النهار تكون حار بزاف. People wear long clothes and long black ribbons. الناس تما كيلبسوا لباس طويل ودوك اللباسات تاع الناس الصحراء وكيلبسوا واحد الاشرطه سوداء اللي هما مثلا نقولوا لهم حنا الشان هذاك الشال الكبير وكيدوروا على الراس ديالهم راوند دير هيدز تيدوروا على الراس ديالهم وعلى الوجه ديالهم باش يحميو نفوسهم. هي to protect themselves from the strong sun باش يحميو نفوسهم من الحرارة ديال الشمس. At night في الليل it is usually very cold and في الليل ديما تيكون البرد بزاف and people wear warm clothes والناس كيلبسوا ملابس اللي دافية and sleep in tents وكينعسوا في الخيام. Sometimes بعض الأحيان the winds are very strong. الرياح تكون رياح قوية and there are sandstorms هما دوك العواصف الرملية. إذا تتكون في الليل تكونوا رياح قوية وعواصف رملية. Tourists need a compass. إذا السياح كيحتاجوا البوصلة to find their way باش يقلبوا على الطريق ديالهم في الصحراء. But people who live there do not. ولكن الناس اللي ساكنين تما بطبيعة الحال ما كيحتاجوش للبوصلة. غنمروا exercise number 2. Read the text and correct this statements. إذا قالوا نقراو التكست وحنايا نجاوبوا على هاد الأسئلة نصحوهم. هنايا عندنا 5 statements 5 تاع لي فراز
5 الجمل. The Sahara is in Asia. إذن واش الصحراء كاينة في آسيا؟ إذن هنايا إلا رجعنا للنص The African Sahara. The African ماشي Asian Sahara، ماشي صحراء آسيوية، ولكن هذه صحراء إفريقية. إذن قلنا false the Sahara is in Africa not in Asia. إذن هاد الصحراء كاينة في إفريقيا ماشي في آسيا. people travel in donkeys. قلنا الناس كيسافروا على الحمير. donkeys هما الحمير. إذن false people travel on camels. هاهي رجعنا النص على القافية. people travel on camels. إذن الناس كيسافروا على الجمال ماشي الحمير في الصحراء. إذن قلنا people travel on camels. الناس كيسافروا على الجمال. travel هي السفر. عطينا هنايا it is very cold during the day. إذن قالك هذا النهار كيكون بارد بزاف، وهما العكس قالوا لنا النهار هو اللي كيكون فيه حرارة بزاف. إلا رجعنا للنص غنلقاو العكس. ها هي it is very hot during the day. إذا قلنا it's very hot during the day كيكون النهار فيه الحرارة ماشي تيكون بارد، العكس البرد تيكون في الليل وفي النهار كتكون الحرارة. هنا قالوا لنا it's hot at night. إذا بحرا تكلمنا عليها hot هي الحرارة و cold هو البرد. إذا قالك كيكون حرارة في الليل. إذا false. بالعكس غنقولوا it's cold at night. إذا عقلوا hot هي الحرارة و cold هو البرد. إذا ما تيكونش الجو في الصحراء برد في النهار وسخون في الليل، بالعكس كيكون سخون في النهار وبارد في الليل. هنا people sleep in houses. الناس قال كينعسوا في الديور. إذا false. people sleep in tents. إلا رجعنا النص ها هي هنا عندنا and sleep in tents كينعسوا في الخيام ماشي في الديور. إذا قلنا people sleep in tents كينعسوا في الخيام. غنمروا لاباج 81 صفحة 81 communication write the dialogue in correct order. إذا قلنا نكتبوا هذا الديالوج هذا الحوار هذا رتبوه حيت هو ما مرتبش. هنا عندنا أنس and Tom. هنا it's high it's 31 Celsius. What's the weather like there? It is in the east of Morocco. Where is your village? It's usually warm and sunny. And what's the temperature? إذا عندنا هنايا دي فراز مخربقين خاصنا نرتبوهم. إذا حنا ديما قلنا إلا بغينا نسولو على الطقس على درجة الحرارة كنقولوا what's the temperature باش نقولوا حنايا درجة الحرارة. بغينا نسولو على الجو كيف داير كنقولوا what's the weather like there كيفاش داير هذاك الجو عندكم تما. مفهوم؟ اذا هنا ممكن نبداو باي حاجه بغينا حيت عندنا هنايا كيسول على فين كاين تبعدا ونسولو كيفاش داير الجو وشنو هي حراره درجه الحراره تماك. اذا هنا ممكن نبداو نقولوا where is your village فين كاين الفيلاج فين كاين انت مثلا. نديرو هذا هو رقم 1. هنا نقولوا it is in the east of Morocco. اذا كاين في مثلا في الشرق ديال المغرب. اذا هذا هو الثاني. نقولوا what's the weather like there كيف داير الجو عندكم تماك. نديرو هذا هو رقم 3. نقولوا it's usually warm and sunny دائما تكون دافي غالبا تكون دافي ومشمس. نديرو هذا 4. واش غنسولو على ايش باقي and what's the temperature كيف داير درجة الحرارة تماك. نديرو هذا number 5 وهذا it's high درجة الحرارة عالية it's 31 degree Celsius. إذا قلنا it's high درجة الحرارة مرتفعة واصلة 31 درجة. إذا هذا رقم 6. مفهوم؟ إذا قلنا where is your village
It's in the east of Morocco. What's the weather like there? It's usually warm and sunny. And what's the temperature? It's high. It's 31 degrees Celsius. غادي نمروا للجرامر. Exercise number 2. Write the correct form of the verbs between brackets. إذا قالوا لنا نكتبوا هاد لي فيرب هادو اللي عندنا entre parenthèses في هذا في لو طون المناسب ليهم. اذا حنايا خاصنا نعرفوا حيت هما نورمالمون ما كيقولوا لناش فاش غادي نصرفوا الفعل، كيعطيونا جمل بحال هكا وحنا من خلال الجمل كنعرفوا فاش من وقت غادي نصرفوا. اذا اللي شفنا present simple المضارع البسيط، وشفنا present continuous. present continuous هو المضارع المستمر. اذا باش كنعرف انايا كاينين ديمو اللي كنفرز بهم انايا اش من طون فاش غادي نصرف هذاك لو فيرب اللي عندي. مثلا عندي هنايا she never go to school on Sunday. اذا هنايا عندي مضارع بسيط. اذا هاد go غادي نزيدها اس، حيت كيف ما سبق لينا شفنا غنعطيكم واحد القاعده باش تفكروا بها. present simple تتكون عندنا always, often, usually, sometimes, rarely, never, every day, every week, every month, every year, every بحال هكذا every morning, every night بحال هادو. الا لقينا بحال هادو subject pronouns ملي كتكون عندي هي ولا شي ولا it اوتوماتيكمون الفيرب كنزيد ليه اس فقط. وبحال هكا شي فيرب اللي كيكون كينتهي ب او ولا اس ولا اكس ولا دبل اس ولا اس سي اش عفوا هنا خطأت سي اش ولا اس اش كنزيد الفيرب وكنزيد له او اس بلاصه هاد اس كنزيد الفيرب تنزيد ليه او اس. بحال ملي كتكون عندي جو ولا دو ولا كتنتهي ب او كندير لها او اس. انا عندي هنا امثله غنوريكم بحالاش. بحال عندي هنايا احمد وعطيني بلاي تيبل تنس every day. اذا احمد بلاي، اذا هنا عندي present simple انا لقيت every day. اذا راه عندي مضارع البسيط غنصرف الفيرب وعندي احمد اللي هي اذا الفيرب غنزيد ليه اس صافي. غندير بلايز احمد بلايز وندير اس table tennis every day. هنا عندي نادى never go to the zoo. اذا والفيرب هنا عندي نادى اللي هي شي. اذا قلنا الا عندي شي ولا هي ولا ات الفيرب كنزيدو اس، ولكن انا عندي هنا الفيرب كينتهي ب او. اذا باش غنزيد ليه او اس. غندير goes ندى never goes to the zoo عمرها ما مشات حديقة الحيوان. هنا عندي عمر watch TV sometimes. مفهوم؟ اذا انا عطيتكم هنا امثله باش تشوفوا لي فيرب وعطيتكم هي وشي هادو اللي عطيتكم. اذا هنا عندي الفيرب watch كينتهي بالسي اش. اذا انا اوتوماتيكمون حيت عندي هنا عمر اللي هي غندير عمر watches TV sometimes. غندير ونزيد او اس للفيرب watches TV sometimes كيشاهد التلفازة مرة. اذا هادو بخلاف الا ما عنديش هي وشي وات راه الفيرب بيبقى هو. مثلا يكون عندي هنايا احمد and I احمد وانا غنقول play وتبقى هي. ولكن حيت ملي كتكون عندي هي وشي وات الفيرب كنزيد ليه اس ولا الا كينتهي ب او ولا سي اش ولا بحال هادو اللي قلنا غنديروا الفيرب ونزيد ليه او اس. مفهوم؟ هذا فيما يخص البريزنت سيمبل. فيما يخص البريزنت كونتينيوس اللي هو المضارع المستمر ملي كيكون عندي مثلا at this moment في هذه اللحظة، now الآن، look شاهد، this week في هذا الويكاند. إلا لقيت بحال ديمو بحال هكا اش كندير؟ كيكون عندي subject pronouns
زائد am زائد الفيرب عاد ing. مثلا I am والفيرب watch هي I am watching TV. أنا كنشاهد التلفاز. ملي كتكون عندي يو ولا وي ولا دي كنزيدها ار عاد الفيرب عاد هذاك الفيرب كنزيد ليه اي ان جي. ولا عندي هي وشي و ات كنزيد is عاد الفيرب عاد اي ان جي. غنعطيكم امثله. مثلا عندي I drive my car now. انا كنسوق السياره ديالي الان. اذا كيف ما قلنا راه هما في لي زيكزامان راه ما كيعطيوكمش مثلا كونجيغي هاد الفيرب في هاد لو طون ولا لا. نتوما من خلال لا فراز كتعرفوا اش من طون غادي تصرف. لقيت انا هنا ناو اذا راه غادي نصرف في البريزنت كونتينيوس في المضارع المستمر. اذا اش غادي ندير؟ لقيت اي وعندي درايف وعندي هنا ناو. اذا اي كتمشي مع ام. اذا غندير ام غنزيد هاد ام حيت عندي اي اللي هي اي ام ودرايف هو الفيرب ها هي درايف وغنزيد ليها اي ان جي. I am driving my car now. عثمان and I. هاد عثمان and I كنعنيو بها وي وعندي الفيرب اللي هو it. اذا حنا وي معايش كنتمشي غنزيدوها ار حيت عثمان and I هي وي هي نحن. عثمان وانا هي نحن. اذا غندير ار عاد الفيرب نزيد اللي هو it نزيد ليه اي ان جي. غندير ار eating مفهوم. eating lunch at this moment. اذا at this moment هي اللي بينات لي بان الفيرب غنكونجيغيه في البريزنت كونتينيوس. عندي هنا we look نشاهد نحن نشاهد ابناءنا. اذا we قلنا كتمشي مع r we وندير r look هي نزيد ليها eng looking we are looking our kids. اذا انا عندي هاد لي فراز وغادي نشوف. عندي هنا she never go to school on Sunday. اذا هاد الفيرب هذا غنزيدو اس باردون غنزيد ليه اس حيت عندي هنا شي و never. اذا هذا present simple. اذا غنزيدو اس goes. she never goes to school on Sunday. عندي هنا look the cat eat a mouse. شاهد القط أو القطة تأكل الفأر. إذا هذا present continuous. إذا عندي look the cat اش غنزيد؟ غندير is حيت هاد the cat هي it. إذا غندير is eating والverb غنزيد ليه eng eating a mouse. عندي هنا John usually wear jeans but today she wear a skirt. إذا عندي هنايا اش غندير؟ عندي جين usually جين دائما كتلبس لي جينز ولكن اليوم لبسات تنورة. إذا هنا جين usually غنديرو wear غنزيدوها s حيت عندي هنا present simple. but today ولكن اليوم اش غنقولو؟ she is wearing a skirt. هادشي غنزيدو حداها is والفيرب لي هو wear غنزيدوه ing حيت هنايا عندنا present continuous wearing. وتكملوا. عندي هنا I sometimes watch TV in the morning. إذن في بعض الأحيان كنشاهد التلفازة الصباح. إذن عندي هنا present simple عندي I. إذن الverb غيبقى هو ما نزيدو حتى شي حاجة. My father
read a newspaper at the moment. إذا الأب ديالي كيقرا الجرائد الآن في هذه اللحظة إلا بغينا نقول. إذا عندنا present continuous. إذا عندي my father اللي هي he وغندير هنا is و reading غنزيدها ing. مفهوم؟ إذا كنتمنى تكونوا عرفتوا كيفاش كنفرزوا ما بين المضارع البسيط والمضارع المستمر present simple and present continuous. قلنا من خلال هذوك لي مو اللي عطيتكم. دابا غادي نمروا exercise number 3. هنا vocabulary find and circle the odd one out. اذا هنايا عطينا دي مو وحنايا غادي لي كلمه دخيله عليهم هي اللي غادي نحيدو. اذا غنشوفوا السطر الاول عندنا February John Tuesday May. اذا هذا February John و May هادو the months و Tuesday day. اذا هادو اشهر وهذا يوم. اذا هذه هي اللي كلمه دخيله في هذا السطر هذا اللي عندنا. اذا هي اللي غنضربوا عليها. هنا summer winter spring hour. اذا هادو الفصول ديال السنه وهذه ساعه hour ساعه. اذا غنضربوا عليها هي اللي كلمه دخيله. هنا hot cold cheap cool. اذا هادو كيعبروا لينا على حاله ديال الطقس وتشيب هي رخيص. هي اللي كلمه دخيله في هذا السطر هذا. rain cow snow wind. اذا هنا rain تمطر snow ثلج wind هي العاصفه اللي بغينا نقولوا وكاو هي البقره. اذا هذه هي اللي كلمه دخيله. never some usually always. اذا هادو راه عرفناهم تهما والsome هي اللي كلمه دخيله. some بعد south autumn north west. اذا الكلمه اللي دخيله هي autumn. إذا كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا اليوم وبالتوفيق للجميع إن شاء الله يا ربي. مع السلامة.